والله ما زلنا برضو مع المحاولات الشعرية، واحنا زي ما قلنا في المرحلة ديت مش بنقيم الناس صور وأخيلة ومحسنات ولغة و احنا يعني بنحاول دلوقتي الناس تظبط النغمة بس. يعني معلش، فاغفروا لأي حد أي حاجة ممكن يعني سقطة ولا حاجة في سبيل ان هو يحاول يصل للنغمة. يعني قصة ان الواحد يطور نفسه في امور تانية، اللغة والبلاغة والحاجات التانية دي امور في مرحلة الوزن، دي مرحلة، ومرحلة تطوير الذات تطوير النفس مرحلة تانية. وان شاء الله بإذن الله هنعرض على حضراتكم برضو نموذج تاني معانا كمحاولة برضو للوزن على البحر، اللي هو المتقارب فعول فعول فعول، ومع الأستاذ علي محمود. بسم الله الرحمن الرحيم. برضو بداية بشكر أستاذنا الأستاذ محمود يونس الباحث العلوي الشاعر الكبير، لأنه فعلا هو زي ما قالت الدكتورة غادة، يعني هو لولا احنا ما كناش وصلنا يمكن للمستوى ده والله. فالشكر والتقدير لحضرتك أستاذ محمود. قلت أنا أنادي غرامي، النص بتاعي قلت أنادي غرامي نداء ثقيلا، وصوني عبودي وطفي شجوني، وكأس سقاني منايا خليل، عبوس ويرنو سماء حنين، تعالي فإني إليك سقيم، أعاني بطيف الوصال الجميل، تجافي دموع حنين السنين. شكرا. زي ما شفنا كده هو مشي فعول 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 فعول. زي ما قلنا مش هنحاسب الراجل لسه بيتعلم الكتابة يعني، فهو حضر وهو الراجل يعني له محاولات قبل كده بدون أوزان، لكن هو بيحاول يحط يعني رجله على طريق الوزن الصحيح. فاحنا هنغفر له اي حاجه دلوقتي في مقابل ان هو بس النغمات ترسخ في اذنه ويقدر يعيد تشكيله بداله تاني من اول وجديد بعد ما كان بينظم بدون اي اوزان ولا اي حاجه. عمليه صعوبه جدا جدا ان الواحد ينسلخ من جلده ويصنع جلد جديد تاني، فعمليه صعبه جدا. فاحنا هنغفر للاستاذ علي اي حاجه خاصه بالصور والاخيله والمحسنات واللغه، الحاجات دي كلها في مقابل ان هو يعني ركب البحر وقدر ينظم عليه. وبنشكر الاستاذ علي جزيل الشكر. شكرا.